هنتكلم النهارده في الفيديو ده عن الابليكيشن او الفورم اللي هو اسمه I-130. هو اول خطوه للم الشمل هنا في الولايات المتحده الامريكيه، اللي ناس كتير قوي ممكن تكون بتفهمها غلط. لو بتفكر تلم شمل اسرتك هنا في امريكا، فغالبا هتسمع عن فورم او ابليكيشن اسمه I-130، وده حرفيا اول باب انت بتخبط عليه. بس ناس كتير بتفتكروا ان هو بيطلع جرين كارد لوحده. خليني اقول لك من الاول وبشكل واضح وبسيط، I-130 مش جرين كارد، هو مجرد طلب او عريضه انت حضرتك بتقدمها علشان خاطر تثبت ان انت عندك علاقة عائلية مؤهلة بينك وبين الشخص اللي انت بتقدم له. وبعد ما يتوافق عليها، ساعتها بتبدأ خطوة الجرين كارد الفعلية على حسب مكان الشخص هو موجود فين، جوه امريكا ولا بره امريكا. الابليكيشن او الفورم اللي هو الاي 130 اسمه بالكامل Petition for Alien Relative، وده بيتقدم لليو اس سي اي اس، يعني إدارة خدمات المواطنة والهجرة والجنسية الامريكية. اللي بيقدمه يا اما مواطن امريكي يا اما شخص مقيم دائم هنا في امريكا، يعني معاه جرين كارد، او باللغة القانونية بتاعتها اسمها LPR Legal Permanent Resident. يعني لو حضرتك معاك الجنسية او معاك الجرين كارد تقدر تبدأ بالطلب ده. والهدف الوحيد من الورقة دي ان الحكومة الامريكية تعترف ان الشخص ده هو قريبك فعلا المؤهل. طيب مين المقصود بقريب مؤهل؟ الزوج او الزوجة او طفل او اب او ام او اخ او اخت، يعني العلاقات اللي بتدخل في اطار لم الشمل العائلي المعروف. بس المهم جدا تفهم دلوقتي ان الاي 130 مش بيقول ان الشخص ده بقى مقيم في امريكا، هو بيقول ان العلاقه العائليه اتثبتت بالفعل واتقبلت رسميا عند اداره الهجره اللي هي اليو سي اي اس. يعني تخيل الموضوع كده، اي 130 دي زي شهاده اثبات قرابه عند اداره الهجره. بعد ما تاخد الشهاده دي، او يعني بعد ما تعمل ابروفل عليها، لسه بقى هتروح تقدم على الاقامه نفسها، وده بيحصل في خطوه تانية مختلفه تماما عن الاي 130. وعشان كده في ناس كتير قوي بتتخض لما بتلاقي ان بعد الموافقه دي لسه في مشوار تاني. بس ده الطبيعي لان الاقامه ليها اجراءات وملفات مختلفه عن اثبات العلاقه نفسها. طيب بعد ما الاي 130 بيتوافق عليه من اداره الهجره، إيه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل هو ان الشخص بعدها بيقدر ان هو يقدم على جرين كارد. بس طريقه التقديم على جرين كارد بتعتمد هو موجود فين وقتها. لو الشخص جوه امريكا غالبا هيكمل الابلكيشن بتاع الجرين كارد نفسه اللي هو الفورم الاي 485، وده اسمه adjust status، يعني تعديل الوضع، وده مسار الجرين كارد من داخل امريكا. اما لو الشخص بره امريكا فمش هيقدم الابلكيشن ده لان هو مش جوه امريكا، وساعتها هيكمل الاجراءات عن الطريق التاني اللي هو اسمه الكونسولار بروسيسنج، اللي هو اجراءات القنصليه او السفاره. يعني بدل ما يخلص الورق من داخل امريكا هيكمله من بلده. فالموافقه هنا على الاي 130 دي الاولانيه بتفتح لك الباب، لكن اختيار الطريق بقى بيتحدد بالمكان اللي الشخص ده موجود فيه. علشان ما اطولش في النقطه دي خليني اثبت الفكره عشان ناس كتير قوي بتتلخبط فيها. الاي 130 دي اول خطوه اثبات علاقه مؤهله، بعدها خطوه الجرين كارد يا اما اي 485 من الشخص اللي هو للشخص اللي موجود داخل امريكا، او كونسولار بروسيسنج او اجراءات القنصليه للشخص اللي موجود خارج امريكا. والايضاح اكتر للناس المهتميه بالموضوع ده، الاي 130 لوحده مش بيدي اقامه للشخص اللي انت بتقدم له، مش بيدي وضع قانوني للشخص اللي انت بتقدم له. يعني مجرد تقديمه حتى لو تم الموافقه عليه مش معناه ان الشخص ده بقى قانوني تلقائيا ويقدر ان هو يدخل امريكا تلقائيا. هو زي ما قلنا هي طريقه اثبات العلاقه وبدايه لملف الهجره العائلي. عشان كده مهم جدا تمشي بالترتيب وما تفترضش ان الموافقه الاولانيه دي معناها كده ان الملف انتهى. انا عارف ان الكلام ده ممكن يبان كتير او مربك شويه، بس في الاخر كل الكلام ده نظري وليس له اي فايده بدون ما يكون في حد يساعدك ان انت تطبقه على وضعك او وضع حد قريب ليك. وانا متاكد جدا ان في ناس كتير قوي دلوقتي ممكن تسالني انا تحديدا هعمل ايه. سريعا كده، لو حضرتك حاسس ان في حاجه ناقصاك، معلومه او خطوه او حد يشرح لك الامر بكل امانه، انا موجود هنا عشان كده بالظبط. عاوز اقول لك ان انا بشتغل مع ناس كتير في نفس ظروفك دي تقريبا، والفرق دايما بيكون في التفاصيل الصغيره قوي اللي محدش بيقول عليها. واللي حضرتك بتشوفه في الفيديو ده مش كل حاجه للاسف، في تفاصيل كتير بتتحكم في مسار الملف بتاعك كله. اكيد سؤالك مهم بالنسبه لك، حتى لو حضرتك حاسس ان هو سؤال صغير او حاجه بسيطه محتاجه توضيح، بلاش تكتبها في الكومنتات، خصوصا لو فيها تفاصيل شخصيه. بقيت مؤخرا بنصح كل المتابعين بتوعي ان هم ما يكتبوش اي تفاصيل شخصيه عندي او عند اي حد خالص علشان خاطر الخصوصيه. في الرابط في وصف الفيديو تقدر تحجز مكالمه تعليميه معايا، نتكلم بالراحه، اشرح لك بالتفصيل، واحاول ان انا اساعدك تمشي في الاتجاه الصح من اول خطوه. طيب سريعا كده نرجع نعيد مين اللي بيقدم الاي 130 ده. اللي بيقدمه هو المواطن الامريكي او المقيم الدائم القانوني هنا في امريكا. الشخص اللي بيقدمه من جوه امريكا ده بيكون اسمه البيتيشنر، والشخص اللي هو المستفيد اللي المفروض الطلب ده بيتقدم له وهو بره امريكا مثلا بيكون اسمه البينيفيشيري. وزي ما قلنا في الفيديو البسيط ده ان الهدف من الاي 130 هو ان هو يثبت العلاقه بتاعه الطرفين قدام اداره الهجره، مش يدي اقامه للشخص. عشان خاطر لو حد قال لك ان هو بيدي اقامه للشخص، ده كلام مش مظبوط. دلوقتي خلينا نراجع سيناريوهات بسرعه. انت مثلا مواطن امريكي او
مقيم دائم وعندك زوج او زوجه او طفل بره امريكا، بتبدا بالاي 130 دي عشان خاطر تثبت العلاقه بينكم انتم الاثنين قدام اداره الهجره او قدام اليو اس سي اي اس. ولما يتوافق على هذا الطلب، الشخص لو كان موجود جوه امريكا يقدر يقدم على الاي 485 او الابلكيشن بتاع الجرين كارد طالما في فيزا افيلابل، يعني لو الفيزا متاحه يقدر ان هو يقدم مباشره. ولو ما فيش فيزا افيلابل، يعني لو ما فيش فيزا متاحه لهذا القريب، لازم ان هو يسافر او يكون موجود بره امريكا ويكمل طريق الاجراءات القنصليه في بلده. ونفس الفكره طبعا بتنطبق لو حضرتك مثلا بتقدم لاب او ام او اخ او اخت. المهم ان تكون العلاقه من العلاقات المؤهله اللي انا قلت عليها، واللي هتلاقي الرابط بتاعها في وصف الفيديو. وان الخطوه الاولى هي دايما الخطوه بتاعه التقديم بتاعه الاي 130. انا عامل الفيديو ده دلوقتي علشان خاطر اجاوب على السؤال اللي بيجي لي تقريبا كل يوم في التعليقات وفي الرسائل وعلى الخاص وفي كل حته. السؤال هو هل الاي 130 هو نفس الطلب بتاع الجرين كارد نفسه؟ الاجابه هي لا، الاثنين مختلفين تماما في الدور وفي المرحله. زي ما قلت الاي 130 هو اثبات العلاقه العائليه المؤهله. انت بتفتح ملف في اداره الهجره بتاع لم الشمل، سواء انت عاوز تقدم لوالدك لوالدتك لاخوك لاختك. انما طلب الجرين كارد نفسه ده بيتم بعد ما الاي 130 الاولانيه دي يتوافق عليه. والسؤال الثاني اللي بيجي لي من ناس كتير قوي للاسف هي بتكون مش فاهمه الاجراءات بشكل كويس او حد قايل لها الاجراءات بشكل غلط. السؤال بيقول لو الاي 130 دي اتوافق عليها هل الشخص يقدر يدخل امريكا مباشره؟ الاجابه لا. الموافقه على الاي 130 لوحدها مش تصريح دخول او مش فيزا ومش اقامه للشخص، هي مرحله تاسيسيه وبعدها الاجراءات بتتكمل على حسب المسار المناسب. انا هعتبر الفيديو ده فيديو بسيط او فيديو تمهيدي للناس اللي لسه داخله في موضوع لم الشمل جديد وعايزه تفهم ايه الفرق بين الاي 130 والابلكيشن بتاع الجرين كارد. فمن فضلك ما تخلطش بين اثبات العلاقه وبين الحصول على الاقامه. الاي 130 هو اثبات العلاقه وبدايه المشوار. الجرين كارد بيجي في مرحله لاحقه، يا اما بتعديل الوضع من داخل امريكا يا اما بالقنصليه. ولما تفهم التقسيمه دي هتوفر على نفسك لخبطه وتوقعات غلط كتير قوي. في النهايه انا عندي فيديوهات كتير هنا في القناه عن كل حاجه تقريبا تخص السفر والهجره والمعيشه في امريكا. الفيديو ده هو اللي اليوتيوب مختاره ليك دلوقتي، ممكن يكون هو الفيديو المهم بالنسبه لك في الفتره اللي جايه. شكرا جدا جدا لمتابعتك، اسف قوي على الاطاله واتمنى لك كل التوفيق.